سامحوني، نعرف غبت عليكم برشا ونعتذر على الاختفاء المطول من السوشيال ميديا. تعدى عام ما نحكي لكمش، أقل حاجة نجم نقولها عليه إنه overwhelming. فيكم برشا فقدوني وبعثوا لي ميساجات يسألوا عليها. واليوم نحب نطمنكم ونبشركم اني رجعت لكم بخبر متاكد باش يفرح برشا الناس اللي تحبني والناس اللي امنت بيا. اليوم عندي big announcement. اللحظة هذه حلمت بها برشا، واليوم الحلم ولا حقيقة، حقيقة تعبت عليها برشا. تعديت بحرب أتم معنى الكلمة، وتعديت برشا خيبة أمل، برشا خوف، برشا قلة نوم، لكن صعوبات هذه الكل بفضل ربي سبحانه وحكمته في تسيير الأمور قدرت إني نتجاوزها وإني نوصل للهدف متاعي. الرؤية والحلمة اللي حلمت بها في يوم من الأيام وكنت نحسها بعيدة برشا، اليوم ربي سبحانه سخر لي الدنيا باش يحققها لي. في وسط هالمغامرة هذه الكل خسرت ناس كنت نراهم بعين كبيرة، وربحت رجال مهما حكيت عليهم ونوفيهمش حقهم. كنت طول حياتي نحلم باش تكون عندي صالتي خاصة نمارس فيها غرامي. تتلم فيها ال community نتاع الناس الباهية، ناس de qualité، سواء les adhérents اللي باش تترانا ولا العباد اللي باش يخدم معايا. والحمد لله اليوم النجم نقول لكم بالفم والملاء مرحبا بكم في صالتكم الجديدة HD Fitness. HD Fitness هي révolution في عالم ال fitness وال healthy lifestyle. بدينا من coin في جراج دارنا، رديته استوديو، نعمل في coaching online ونصور في فيديوهات ونحاول نشجع الناس اللي قاعدة تحاول انها تتحسن. بشوية بشوية بدأت الحلمة تكبر وعملت community متكونة من ناس sportifات في مخاخها قبل كل شيء. واليوم ال community هذه باش تكبر أكثر وأكثر وتتلم في بلاصة واحدة. اليوم نهنيكم على صالتكم الجديدة HD Fitness. مش كأي صالة أخرى، HD Fitness هي رسالة في حد ذاتها وين باش تلقاو motivation باش تكتشفوا ال potentiel نتاعكم، وكان مش نتوما ما كانتش تكون possible. المتدربين نتاعي، العائلة والأحباب، للمتابعين وحتى للناقدين. هذاك علاش نحب نشكركم من قلبي، خاصة الناس اللي مأمنة بيا وحتى فيها الثقة. اليوم الحلمة ولات مسؤولية، وإن شاء الله ننوركم ونكون قدها. نعرف باش تكون صعيبة، أما نعرف زادة أنكم ديما في ظهري مسانديني. هذاك علاش اليوم باش نعملوا فازة مزيانة برشا، كل واحد فيكم يجي يقص abonnement annuel نهار l'ouverture باش يدخل معنا في ال fidélité team، وباش ياخذ برشا des privilèges و des bonus و des cadeaux، وباش يدخلوا معنا automatiquement في ال tirage au sort اللي باش نعملوه نهار l'ouverture، وباش نربحوا 3 من الناس منكم عام بلاش، وتنجموا تتبرعوا بيه لواحد من ال famille نتاعكم. donc حضروا لي رواحكم، وماذا بيكم تكونوا حاضرين معنا نهار l'ouverture نهار لحد le 30 نوفمبر 2025 باش تاخذوا فكرة على الصاله وعلى الاسوام وعلى les services اللي باش نوفروهم لكم، وتتعرفوا على les coachs اللي باش يكونوا في l'équipe نتاعنا. donc حضروا لي رواحكم مليح مليح مليح، على خاطر الصاله قريب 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 تحل.